Grammaire, la phrase impérative. الجملة الأمرية. كما كتعرفوا جميع بأن الجمل تنقسم إلى 4 أنواع. كاينة لا فراز ديكلاراتيف، هي الجملة العادية، الجملة الإخبارية اللي كتسالي بنقطة. لا فراز انتيروغاتيف، الجملة الاستفهامية اللي كتسالي بعلامة استفهام وفيها سؤال. لا فراز اكسكلاماتيف اللي فيها التعجب، كتسالي بعلامة التعجب. والجملة اللي غنقراو اليوم هي لا فراز امبيراتيف، الجملة الأمرية، الجملة اللي فيها واحد الأمر. Ce que je sais. Souligne en bleu سطر بالزرق la phrase interrogative، الجملة الاستفهامية interrogative اللي فيها السؤال. et en vert la phrase déclarative، بالأخضر الجملة الإخبارية، الجملة العادية. Est-ce que tu sais jouer à la marelle؟ واش كتعرف تلعب شريطة؟ إذن هذا سؤال كيسالي بعلامة استفهام، إذن غنسطرو بالزرق كما مطلوب منا. En bleu la phrase interrogative et en vert la phrase déclarative. Oui, je sais bien jouer à la marelle. هذه جملة إخبارية. نعم، أعرف جيدا أن ألعب ديك اللعبة الحجلة شريطة. Je réfléchis et je manipule. A. Parlez-moi de vos loisirs. هضروا لينا على الهوايات ديالكم اللي كتقضيو فيها أوقات الفراغ. Dit le professeur à ses élèves. قال الأستاذ لتلاميذه. Sarah. Si tu veux garder tes amis، إلا بغيتي تحافظي على الأصدقاء ديالك، respecte la règle du jeu، احترمي قواعد اللعبة. اللعبة شنو كيقصدوا بها؟ هي هذه لا ماريل الشريطة. الجملة الثالثة ne passe pas l'après-midi à jouer، ما تدوش العشية كاملة في اللعب، يعني دير حوايج اخرين، حفاظ ولا دير هادي ولا دير الرياضة، ما تدوش العشية كاملة في اللعب. نشوفو شنو مطلوب منا. Dans quelle phrase donne-t-on un conseil؟ recopie-la. فين هي الجملة اللي كنعطيو فيها نصيحة؟ عاود كتبها هنا. إذا الجملة الأولى قال لهم الأستاذ هضروا لنا على الهوايات ديالكم، التلاميذ ديالو. الجملة الثانية سارة قالوا لها لا بغيتي تحافظي على الأصدقاء ديالك احترمي القانون د اللعبة. والجملة الثالثة كاين أمر بأنه ما يدوش العشية كاملة غير في اللعب. إذا اللي فيها نصيحة ما فيهاش أمر هي الجملة الثانية. Sarah, si tu veux garder tes amis, respecte la règle du jeu. شنو الفرق ما بين النصيحة وما بين الأمر؟ ان كونساي و ان اوردر، شنو الفرق بيناتهم؟ علاش ما قلناش هادو سي ان كونساي سي ان كونساي وهذا قلنا ان كونساي؟ لأن النصيحة هي شي واحد ما كيكونش شي واحد ما كتكونش عنده سلطة عليك، يعني تقدر دير بالنصيحة ديالو تقدر ما ديرش بالنصيحة ديالو، ولكن شي واحد اللي عنده سلطة عليك مثلا الأستاذ ديالك ولا والديك ولا هذيك، هذاك كيعطيك أمر، دخل ما تلعبش، خرج سير قرا حفظ، فهمت؟ ولكن واحد كيعطيك نصيحة. إذا هذا اللي قال لسارة لا بغيتي تحافظي على الأصدقاء ديالك احترم قوانين اللعبة، يعني إما كيكون صديقة ديالها، إما كيكون شي واحد اللي ما عندوش السلطة عليها، ولا يقدر يكون والديها ولا كيعطيها اختيار، ولا الأستاذ ديالو كيعطيها اختيار، يعني كاين مفتوحة، يقدر ترفض تقدر تقبل بديك النصيحة. إذا فينا هي اللي ما فيهاش أمر مباشر؟ هي هذه الجملة الثانية. سارة si tu veux garder tes amis respecte la règle du jeu، يعني هذه نصيحة فقط ماشي أمر. Dans la phrase B، في هذه الجملة اللي هضرنا عليها، remplace Sarah par les enfants. هنا علاش كيقولك عوض سارة بالتلاميذ؟ باش يشوفك واش تعرف دير لاكور، يعني من السينغوليي
pluriel من المفرد للجمع. Les enfants, si vous voulez garder vos amis, إلا بغيتو تحافظوا على الأصدقاء ديالكم، شنو اللي تغير هنا؟ سارة ولات les enfants، si tu ولات vous، tu ولات vous جمع. Le verbe vouloir veut مع tu هي ولات voulez. Garder هذا verbe à l'infinitif ما عنده ما يتغير فيه. tes amis ولات vos amis، مثلا ماشي أصدقائك انتي، أصدقائكم. Respecte la règle du jeu، احترمي respecter، respecte ولات respecter la règle du jeu. هنا كيشوفوك واش تعرف دير لاكور ولا لا. Ce que j'ai appris، complète التميم. La phrase qui exprime un ordre, un conseil ou une interdiction est une phrase impérative. كاك الجملة اللي كتعبر اللي فيها أمر أو نصيحة أو منع est une phrase impérative، هي جملة أمرية اللي فيها أمر، يعني كيقولك دير هاد الحاجة. ان كونساي هي كيقولك لا كان ممكن دير ديك الحاجة. و اون انترديكسيون ما ديرش ديك الحاجة، يعني هنا منع est une phrase impérative. كاملين كيتسماو جمل أمرية. لا phrase impérative ها هي هنا كنوضحوها هنا. donne un ordre، الجملة الأمرية كتعطي أمر. donne un conseil أو تعطي نصيحة. ou interdit de faire quelque chose أو تمنعه من فعل شيء ما ديرش ديك الحاجة. مثلا هنا نشوفو الجملة الأولى donne un ordre، بحال va jouer dehors، سير تلعب برا. هنا donne un conseil أو تعطي نصيحة. écris correctement، يعني كتب بشكل جيد، قادد كتابتك. ولا interdit de faire quelque chose، ولا كتمنع أنك دير واحد الحاجة. ne casse pas ma toupie، ما تهرسليش ترايمبو ديالي ديك اللي كيلعبوا بها. ترايمبو. ندوزو هنا je vérifie mes acquis. سؤال 5. souligne les phrases impératives، باش يعرفوك بأنك تعرفتي على وليتي تعرف شنو هي الجملة الأمرية. عطاوك واحد النص صغير وكيقولك سطر لي على الجمل الأمرية. rendez-lui sa toupie، ردولو ديك ترايمبو ديالو. دي مامون علي اي جمال، الأم ديالي قالتها. دي مامون الأم ديالي قالتها لعلي وجمال، خداو لي ترايمبو ديالي قالت لهم ماما. ردولو روندي ردولو سا توبي، ترايمبو ديالو. لا توبي غنشوف لها كاينه شي صوره هنا ما كايناش، هي ديك اللي كيديروا لها الخيط وكيرميوها باش كتبقى الدور. ايتوا لبنى، وانتي لبنى. اريت دو جوي على ماريل، وقفي من اللعب ديال شريطه. بركه من اللعب ديال الحجاله، حيت البنات معروف عليهم ما يشدوا شريطه ما كيوقفوش منها. اذا هذا امر وهذا امر. غوندي لوي ساتو، رجعوا له التريمبو ديالو. هنا وقفي من اللعبه ديال الحجاله. إلي طون دو فينير مونجي، هذا راه جمله عاديه ديكلاراتيف اخباريه، قالت لها هذا راه الوقت ديال الماكله، اذا ما فيهاش امر، اذا هذا اخبار. إلي طون دو فينير مونجي، الوقت ديال نجيو ناكلو. respectons bien le moment du repas، نحترموا جيدا أوقات الأكل. إذا انت هذه راه جملة أمرية، خصنا نحترموا الوقت ديال الماكلة. transforme cette phrase déclarative en phrase impérative، حول هذه الجملة الإخبارية لجملة أمرية. tu ne joues pas la toupie، راك ما كتلعبش ترايمبو. tu ne joues pas à la toupie، ما كتلعبش ترايمبو. هنا من نردوها جملة أمرية نقولو ne joue pas à la toupie،
ما تلعبش تريمبو. نو جو با على توبي. ما تلعبش تريمبو. اكري. شنو لاحظتي بان تحيدت الاس وتحيدت tu. السوجي تحيد. écrit deux phrases impératives. كتبنا جوج جمل امريه. هنا كتبنا بزاف، اختار اللي بغيتي. regardez-moi dans les yeux quand je m'adresse à vous. شوف لي في عينيا dans les yeux quand je m'adresse à vous. ملي كنهضر معاك طل فيا، غتشوف لي في عيني، ماشي تحني راسك او دير شي حاجه اخرى. travaillons bien. لنعمل جيدا. donne-lui du temps. أعطيه وقت باش يكمل ديك الخدمة على خاطرو، أعطيه شوية ديال الوقت. parle-en à ton ami. هضر عليها مع صديقك. تكلم عنها مع صديقك. وهكا انتهى الدرس.